هل تعلمون أن الأواني والصحون يجب أن تغسل بمياه درجة حرارتها 60 درجة سيليزية على الأقل لتعقيمها بالصورة الصحيحة؟ لكن دراسات أثبتت أن معدل درجة حرارة المياه اللي تقوم ربات البيوت بالعراق باستخدامه ما يتعدى 30 درجة سيليزية أثناء الغسيل اليدوي. وهل تعلمون أن درجة حرارة المياه داخل غسالة صحون الحافظ تصل إلى 75 درجة سيليزية؟ هي الوحيدة القادرة على تعقيم الصحون والأواني 100% لصحة عائلتك. الحافظ يقدم لك غسالة الصحون الأحدث على الإطلاق لغسل الأواني مثل القلاصات والصحون العادية والجدور ذات الدهون الشديدة، وتقدرين تعرفين مستوى سائل التنظيف والملح ومستوى الماء عن طريق المؤشرات الموجودة بلوحة التحكم. أولاً، قبل وضع الصحون بالغسالة يجب إزالة أي بقايا للطعام أو أوساخ كبيرة عالقة بمسحة بسيطة. 2. اسحب السلة العلوية والسلة السفلية، ضعي الأواني وأعيد السلال إلى أماكنها. 3. تأكدي من وضع سائل التنظيف بالمكان المخصص لكل غسلة. 4. اغلقي الباب واضغطي على زر الطاقة لتشغيل الغسالة. 5. اضغطي على زر البرنامج لاختيار واحد من برامج الغسيل التالية: اقتصادي، زجاج، 90 دقيقة، سريع، نقع، مكثف وعادي. 6. بعدين اضغطي على زر تشغيل إيقاف مؤقت. الغسالة بها خاصية قفل الأطفال على مود الأطفال ما يلعبون بالأزرار أثناء عملية الغسل. غسالة صحون الحافظ بضمان 5 سنوات على الموتور تقدم أداء غسيل استثنائي بفضل عدد المرشات داخل الغسالة والتكنولوجيا المستخدمة بها.